خير يوب، مانك على بعضك؟ ماني شايفة ضحكة حلوة على هالوجه الحلو. في شغلات كتير بهالدنيا يا بنتي بتزعل. احكي لي عنها شوي. ما بعرف شو بدي احكي. صايا ابو الروس بده يتجوز رفيقتي رضية؟ صحيح. وايش رأي الدين بهالجازة؟ إذا ما وافقت برضا تام وقبول تام الجازة حرام. ورغم هيك بدهم يتجوزوها؟ رغم هيك الموضوع كبير وراه مشاكل كتير وخربان بيوت يا بنتي. والبنات صغار هن اللي بيدفعوا الثمن؟ معك حق يا بنتي، دائما البنات الصغار هن اللي بيدفعوا الثمن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله ما بتروح إلا تشرب شاي، ما بدي إياك تروح زعلان يوم. كني زعلانة على رفيقتك رضية مو هيك؟ أنت لو بتعرف رضية كنت زعلت أكثر مني، والله كنت زعلت أكثر مني.